माशाल्लाह selamat ya. Ini cuma bayar lagi ini masa ini selalu bawa ada. من برا يخلي أربع فرق من برا يجيب. اللهم صل قدم قدم يا أخي. قدم افتح الطريق يا شيخ. حاول الخسارة الثاني. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. انتوا ايش وقفتنا؟ لا ما كان بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الصلاة
والسلام بسم الله يلا يا جاية. والصلاة والسلام على رسول الله. تعرفني؟ ها؟ استنى من مصر عليك. لا من هنا من بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ها؟ بسم الله والسلام عادي نعرض هذا. يقول يعني. ايوه روح جوي.